تبعنا بحياتنا ملكم نتوما ومالنا كنديو غير ديالنا يا اش عطيتونا من عندكم ينحيد لكم تمن بالنا نتوما سبب عذابنا الرجلة هي سبابنا سمحوا لينا حيدناكم. ايوا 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 احلى كيف الشغل نموت عليهم وما نسمش حد يصحى عليهم. مرحبا بالحباب، مرحبا بالخوت كيتشاهدوا معنا. البريط ما هي كملناها حتى هي، دوزنا عليها كل شيء. هذا الطاج الاخير هانتوما كتشاهدوا معنا، ها هو دوزنا يلا 60 على هادشي. كتشاهدوا معنا. هانتوما الخوت، تحية الحريفية الصناعية. قال لينا هاد البورد اللي ما سديناش، ها هو كتشاهدوا معنا، هذا هو اللي بقى لينا. هذا هو ديال البلازما وتسدو. هو المهم يا الاخوان، اما كلشي دوزنا على حقو طريقو. دوش تا هو راه دوزنا ديال الكاشري دوري، لقينا هادو ها هما ان شاء الله تا هما ندوزوهم. الاورنج ديالهم هاد القطاع ديال البولا هو منين داز الخوت صافي طلع. وهذا ولا كنت نصور معكم باركوات الخوت، الباركوات منين دوزتهم. ها الخوت الباركوات، الباركوات، البوله ديال الباركو، وهذه اللي هنا ديال كشريدو. هي وي يلا يلا خويا حنا الله يجعل البارك. لا صافي انا ساليت، هزيتي الساكادو ديالك؟ كاسكيطه ديالك؟ ما غاديش كاسكيطه تمشي بحال هكاك؟ يلا يا الله. تحياتي من المنبر. يلا الخوت تبارك الله عليكم، تحياتي. يلا الخوت الله يعاونكم، الله يعاونكم ودي محمد. عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية les amis ديالنا، خوتنا، حبابنا، تشاهدوا معنا. حنا تندوزو في هاد البريطمة، تندوزو تنفصلو فيها، تندوزو في التيوات، تندوزو. ايوا نتمنى ان شاء الله تكونوا جمعة مباركة. حبسنا الاشغال اخويا. ايوا تحياتي، حبسنا خويا الظهر هذا. الله بدينا غنبداو ان شاء الله ندوزو. اجتهدوا معنا. هاد boîte plexo هادي ديال بغا هنا بلاصة الكاميرات، بغاو هنا حدا التلفازة. درنا هنايا هاد boîte plexo غيجمعو فيهم كاملين الكاميرات هنايا. باغي يدير DVR هنايا، وهذا هو اللي كاين الخوت. ايوا تحياتي. هذا صالون، اجتهدوا معنا، صالون ما غيكون فيه لا ميربات لا والو. علاش درنا هاد التيريبتورات كاملين هنايا؟ هادشي اللي كاين. بغا هاد البلازما درناها في هاد الصالون هذا كي تشاهدوا معنا الاخوان. جينا هنا درنا واحد الساروت هنا ديال cache-rideau، هو هذا كي تشاهدوا معنا. الله راه ما نعاودش لكم، كاين واحد القس، لا اله الا الله. هنا درنا هنا l'interphone كي تشاهدوا معنا. هنا مع الدخلة ديال الباب درنا هاد الساروت interrupteur مع الدخلة ديال هاد الباب هذا. en face معاه كي هنا غيكون واحد ال vasque صغير هنا ولا meuble. هنا درنا واحد interrupteur وواحد ال prise هنا على حساب tondeuse ولا هذا. درنا بيله ديالها فوق هذاك ال vasque. يجي اخرى عندنا الدوش، عندنا السويتات ديال الدوش هما كيتشاهدوا معنا الاخوان. درنا جوج سويتات هنا كاين عندنا هنا. ايوا هادشي اللي كاين. الكوزينة، الكوزينة هي درنا لهم هنايا بلاصة بلازما، وعندنا هنا ثلاثة تيريبتورات. عندنا واحد ال interrupteur هذا ديال الكوزينة، تشعل ديال الكوزينة. وعندنا interrupteur ديال la cour ديال الباركو، وهاد prise هنايا درنا prise secours هنا كيشاهدوا معنا la cour. Prise عاد درنا واحد بوله راهي فوق تما فوق الشرجم، غتعطينا هنايا هاد la cour هذا كي تشاهدوا معنا الاخوان. الطابلو ها هو كي تشاهدوا معنا، الطابلو هو درناه هنا في هاد، غيرنا على البارتمات الفوقانيات. هادي ال première غيرنا على ال deuxième و troisième والسطح، يعني هذا راه plus quatre ديال ال quatrième. هنا يلا المعلمية بناو ليا هاد الحويط هذا، هاد الحويط باقي يلاه يلاه بناوه، تيكرم باش نديرو فيه هنايا واحد البريزات، وهنا باش نديرو فيه ديال هاد ال couloir هذا نديرو فيه سويتات، نديرو فيه واحد ديال هاد ال va-et-vient ولا نديرو des interrupteurs. اللي في جيت الشرجم تاني درنا هنا واحد البوطه ديال cache-rideau، ها هي واش تشاهدوا معنا، شو تتبان لكم، نقربوها لكم شي الخوت. هنا هذا هو اللي كاين الخوت. حنا بدينا دابا غير نسرحو ندوزو في هادشي. كي تشاهدوا معنا، نتمنى ان شاء الله الله يوفق الجميع. نوريكم انا راه جاي من الفوق، جايب معايا les mètres ديال الدروج، جايب معايا الدروج، جايب كلشي. بولا ديال الدروج، واخا كاين شوية الإضاءة الضوء يعني éclairage ناقص شوية. كاين ال interrupteur ها هو هادشي هنا، يعني هو ال interrupteur كاين هنا. هادي الدخلة ديال البارتما هي كي تتشاتو معنا. حنا دوزنا هادشي. ها هو نفس البارتما سي خوت، نوريكم l'interphone نفس الصالة. نتوما الخوت هو كلشي داز هنا، لحقو طريقو، سديت على هادشي. هما تيتشاهدو معنا الخوت. كلشي داز الخوت. المعلمية بداو يركبوا هنا في ال cadre، غيبداو يضربوا في المرطوب. انا سبقتهم، راني هودت دابا هي وسط ال première. المهم جيب الخدمة من الفوق. الطابل ديال الكوزينات هما كيتشاهدوا معنا، الطابل ديال الكوزينات هذا مغير على ال première. هنا هي البلازما كيتشاهدوا معنا. الصالون هو هذا، الصالون كيتبان لكم. انا وجدت ليهم كل شيء فين يضربوا المرطوب. هاد البيت هو فيه بلازما على حسب الذوق ديالو. كاين اللي ما تيبغيش البلازما تاع التلفازه في البيوت الناس، تيبغي غير في الصالون، وكاين اللي كل حسب الزبون ديالنا اش بغا. كاين اللي تيبغيها ولا ال client ديالنا نشوفو فين بغا تنديرو ليه. الاذواق تتختلف. ايوا تحياتي من هذا المنبر، تحية الحريفيه. الكوزينة مازال باقي فيها الخدمة، تنخلوه هما الاخرين هما الدوشات، يعني مازال تابعها الفصاله باش يديروا الطوابل، عاد باش نديروا الحساب. الملميه هما هنايا الخوت، هما واصلين دابا في deuxième، هما جايين بالمطوب. المهم انا تنوجد واحد الحريفيه، انا تندير les bouchons. ال bouchon يعني واخا غيضربو هنا المرطوب يدخل حتى حاجة، دخل المرطوب ما يتسدو لنا لا تيلوات لا والو. نفس الفصاله اللي كاينه الفوق كاينه لتحت، حتى حاجة ما مغيرها الخوت. هما المعلميه هنا بدات يركبوا في ال cadre. هذا l'interphone ديالنا حتى هو كاين هنا troisième. ها هي كتبان لكم الفصاله، نفس الفصاله اللي كاينه لتحت، كلشي سديت عليه، كلشي دوزتو على حقو طريقو. هذا هو اللي كاين الخوت. انتو كتتشاهدوا معنا كلشي داز، كلشي دوزتو. هنا هو ماشي كلشي داز على حقو طريقو. البلازما فين درنا عليهم هنا، هانتوما الخوت كلشي داز، كلشي تتلقاو، كلشي انا مدير les bouchons، كلشي كاع des pâtes اللي جايين من تحت ندير ليهم bouchon، مقطع هذوك اللي في الجنب، يعني في الجنب ما غاديش يدخل، ماشي بحال اللي واقف شي، كلشي فيه ال bouchon. ها ديما الواقف تندير ليه ال bouchon، نسدو بال bouchon في الجنب ماشي مشكل، او اللي هابط من الفوق ماشي مشكل. ديما الديبارات ندير les bouchons، ديما الديبارات هما الخوتشي bouchon، départ bouchon. نتمنى كاع الحريفيه يستعملوا هاد les bouchons غير مزيان. نوريكم الفوق، نجي مع الدروج، نجي مع كلشي خوتي، راه الدروج فينا دازو تا هما، نجي معايا من الفوق وجاي اللي ميتي دازت. وهاد الخدمة دايرة ما كاينش غير اسبوع، يعني غير هاد الخدمة دخلت ليها غير سيمانه، غير بوحديتي خدامه الخوت. هنا عندنا بوالي، عندنا السوارد ديال السطح، جوج بولات، عندنا بوله ديال، عندنا جوج بولات هنا كل interrupteur ديالها. درنا هنايا واحد الساروت ديال les métres ديال الدروج كيتشاهدوا معنا، و prise secours هنا الخوت. هذا بيت ديال السطح، درنا الدخلة هنا الساروت، هنا دوزنا كاميرات. ها البولات فينا هما الخوت، ها هي الفوق الشرجم ودرنا لهي بوله فوق هاد الشرجم، جوج بولات واحد boîte بليكسيو راهي على حساب الكاميرا. وغنمشيو لجهة اخرى حتى هي راك واحد boîte بليكسيو راه هي في القنت اتجاه ديال الكاميرا الاخرى. ها هي هنا كاينه كاميرا هنا باش تشاهد لي هنا السطح. هذا هو اللي كاين الخوت. تحياتي الحريفيه، ما تنساوناش بالدعم ديالكم، like ديالكم، partage ديالكم باش يوصل كاع الاخوان ويستافدوا. وتحياتي ونتمنى ان شاء الله الله يوفق الجميع. هنا ما نسيناش هاد البيت هذا، درنا ليه واحد الطابلو، ها هو الطابلو درنا ليه طابلو ديال 14. هنا كاين اللي تيبغي يدير طابلو ديال 12، انا داير طابلو ديال 14. هذا هو اللي كاين الخوت. درنا واحد boîte بليكسو راه هي فين هي هذيك ديال حساب هنا بغي ديال l'Ethernet كون هنا secours هنا طالع. انا كل étage ندير لي boîte بليكسو secours نطلع les départs. يبغي المهم اي appartement راه فيه l'Ethernet ديالهم. الحين فيه تما جايبين هابطين المرطوب ديالهم من السطح وجايين هودين مع الدروج. ونتمنى ان شاء الله الله يوفق الجميع ويحفظكم ان شاء الله الاخوان. ولا اله الا الله. تحياتي من هذا المنبر. ما نساوش كاع les amis ديالنا، نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة ان شاء الله. واخا غبرنا عليكم غير مع الوقت لا اله الا الله وصافي، كل الظروف هذا هو اللي كاين. ما نساكمش راكم خوتنا ولفناكم، راكم اعز الناس. نتمنى ان شاء الله الله يوفق الجميع ان شاء الله. الخوت العزاز تنحييكم من هذا المنبر. والخوت تشمشوا. ها محمد السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ بخير وجمعة مباركة. ها ندخلك في الفيديو.